السلام عليكم حبيباتي. اليوم حبيباتي راح نديرو طاجين زيتون. قبل ما نديرو طاجين زيتون البنات، فضلا وليس امرا، اللي تفوت منا دير لنا abonner و j'aime و commentaire، وعلاش لا. نبداو بالوصفه تاعنا البنات. قطعت الزروديه تاعي بهذا الشكل، بهذا اللي راه عندها، قطعتها بهذا تاع بكري، هذا قطعت تك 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 تك، قطعتها كيما هاك حبيباتي. الزيتون تاعنا غليتو، ما نفختوش في الماء والاخر parce que راني مفارصه، هذا هو راح نطيبو. غليتو في الماء، بدلتو زوج خطرات. نجيب الطرنجره تاعنا البنات، هنايا درت فيها مغرف زبدة ومغرف زيت. انا اليوم الزيتون تاعنا راح ندير فيه نطيبوه ان شاء الله اليوم البنات بالبقري، حنديروا له sauce rouge بالبقري ان شاء الله. انا ما يحبوهوليش الزيتون احمر، ابيض عفوا، يحبوه لي احمر. نديرها تتغلى حبيباتي. ندير اللحم تاعنا يتغلى، ومن بعدك ندير فيه البصله حاشاكم. ولينا نحيرو كل خطره واش نديرو فيها، اللي غدا يا عشاء. ساعات انا نطيب plat واحد في النهار، ما نزيدش البنات، على خاطر يكون عندنا بقانا تاع العشاء نسخنوه شوية للدراري. نديرو اللحم تاعنا يتغلى البنات، ومن بعد نديرو البصله تاعنا تتغلى مليح مليح. لهنا البنات كي اللحم تاعنا تقلى، نجيبو البصله حاشاكم نديرها تتقلى مليح مع اللحم. هذه الكمية تكفي، نديرها مليح البنات تتقلى مع اللحم. من جهة البنات نجيب les épices تاوعي اللي راح نديرهم هنا البنات. يعني واش نقول لكم، الاكل راه ذواقه. هنا راس الحانوت احمر تاع les sauces rouges، يعيو هادوما. وندير الكركم والزنجبيل. انا عندي لازم في الاكل تاعي نحب نزيدهم البنات، بزاف مفيدين للصحة، ماذا بينا كاع نديروهم البنات. حاجة قليله ما عندها ما دير فيك، mais الكركم والزنجبيل البنات، الكركم درت شوية، لازم في الاكل تاعنا تزيدوهم. شوية فلفل الكحل، انا ما نديرش بزاف فلفل الكحل والعكري parce que راح نديروها حمراء. والملح بطبيعة الحال ماشي حاجة. نديروها مسوسه وما تجيناش مالحة البنات. نرجعهم كاع هادوما، تجينا ماكلتنا مسوسه وما تجيناش مالحة. مسوس يداوى والمالح يا حبابي ما يداواش. نخلي البصله تاعي تدبل مليح حبيباتي، ونزيدوا لها les épices. هاي البنات نجيبوا مغرف تاع طوماطيش نديروها مع البصله دركا كيما هكا، نحولها l'acidité هم دركا البنات. نجيب les épices تاوعي كاعيتك البنات اللي درناهم مع بعض، نفرغهم كاعيتك فوق البصله الاخر ونخلوهم يتحرجوا تاني شوية. ولهنا حبيباتي انا باه تجيني المرقه تاعي خاطره وبنينه ندير لها هكا فرينه البنات، نديروها في الاول. التقليه البنات، نجيب الزروديه تاعنا تاني تدي البنه تاع التقليه، وعلى خاطر انا راح نطيبها في la cocotte البنات، يبدا ندير كلش مع بعض. درت الزروديه، درت الزيتون كيما هكا، نخليهم même pas 2 دقائق حبيباتي يتقلاو كيما هكايا، ونمرقهم بالماء سخون. لهنا البنات ما نخلوش القدرة تاعنا بزاف، على خاطر درنا هذيك المغرف تاع الفرينة كيما راكم تشوفوا، ما نخلوهاش تعود تلصق. انا راه الكيكوط تاعي هنايا inox ما تلصقش هكا، ونمرق بالماء سخون. كيما هكا حبيباتي، ونسكر la cocotte تاعي ونخليها طيب. البنات لهنا نسيت الرند، راني رجعت درتو، دوكا نغلق عليها ونخليها طيب حبيباتي. كيما هكا حبيباتي، ها وجد معنا طاجين زيتون تاعنا sauce rouge، يجي بنين بنين البنات، ما عندي ما نقول لكم. مغرف تاع الفرينة اللي درناها، شوفوا المرقه كي تجي خاطره وبنينه، تجي ماكله تاع تغماس، وهكا نسلكو روحنا ماكلاتنا اليومية. كيما هكا حبيباتي، نقول لكم بصحتكنا وبصحتكم، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. ما تنساوش الحبايب j'aime j'aime.